جاهز الحاله. normal saline مرات يجي وياه، اكو علب تجيب بال normal saline وياه، اكو ما تجيب، يجيش الحالة بس، فانت لازم عندك normal saline جاهز، تمام؟ هذا تاخذيه من الصيدلية اللي هو محلول الملح، تمام؟ من تجين تحلي لازم الابره اثنين او اي ابره تكون خمسه، ممكن تكون عندك خمس، ابره رقم 5، هاي هسه عندي رقمها 2، تمام؟ هاي انا حسحبها كلها لحد 2 مل، تمام؟ اذا عندك 5 هم تسحبين، الخمسة تصير ضخمة وكبيره عريضة، بس هم تسحبين 2 مل من عندها، تمام؟ طبعا انا ما سحبته كله، بقى نصه، انا اريد بس الاثنين. هنا الابره كلها مو اثنين لانه هنا رقم 2، okay؟ بس انا اسحب كامل حتى مين اريد افرغ هواء. شو تحطي له؟ كله 2، كله 2 2.